الدرس الثاني: الحروف الهجائية بحركة الكسر في أول ووسط الكلمات. إي. الألف همزة تحتها كسرة تنطق إي. إي أول الكلمة إرما. إي وسط الكلمة سئما. هكذا صورته في وسط الكلمة. بي. حرف الباء تحته كسرة ينطق بي. بي أول الكلمة بك. بي وسط الكلمة ربح. تي. حرف التاء تحته كسرة ينطق تي. تي أول الكلمة تكتب هكذا مثل تلك. تي وسط الكلمة فتنا. ثي. حرف الثاء محرك بحركة الكسر ينطق ثي. الثاء تحتها كسرة تنطق ثي، ولا بد أن ننتبه إلى إخراج اللسان عند النطق بالثاء ثي. ثي في أول الكلمة ثياب. ثي في وسط الكلمة وثقا. جي. حرف الجيم تحته كسرة ينطق جي. جي أول الكلمة مثل جمال. جي وسط الكلمة وجلا. حي. حرف الحاء تحته كسرة ينطق حي. حي أول الكلمة حراء. حي وسط الكلمة مثل رحما. خي. حرف الخاء محرك بالكسر ينطق خي. حرف الخاء تحته كسرة ينطق خي. خي أول الكلمة خيار. وسط الكلمة سخرا. تكتب الخاء هكذا وسط الكلمة خي. دي. حرف الدال تحته كسرة ينطق دي. دي أول الكلمة ديك. دي وسط الكلمة ندما. انظر إلى صورته وسط الكلمة ندما. ذي. حرف الذال تحته كسرة ينطق ذي، ولا بد أن ننتبه إلى إخراج اللسان عند النطق بذي بالذال المكسورة. ذي أول الكلمة ذي ذئب. ذي وسط الكلمة حذرا. انظر إلى صورة الذال أول الكلمة ذئب ووسط الكلمة حذرا. ري. الراء المكسورة. حرف الراء تحته كسرة ينطق ري. ري أول الكلمة رقاب. انظر إلى صورة ري أول الكلمة ري وسط الكلمة مثل شربا. انظر إلى صورة الراء المكسورة ري وسط الكلمة. الزاي المكسورة زي. حرف الزاي تحته كسرة ينطق زي. زي أول الكلمة زيدا. زي وسط الكلمة حزنا. انظر إلى صورة زي أول الكلمة وزي وسط الكلمة. سي. حرف السين تحته كسرة ينطق سي. السين المكسورة تنطق سي. سي
أول الكلمة سمة. سي وسط الكلمة حسبا. انظر إلى صورة السين أول الكلمة وإلى صورته وسط الكلمة. شي الشين المكسورة، حرف الشين تحته كسرة ينطق شي. شي أول الكلمة شية. انظر إلى صورة الشين، صورة شي أول الكلمة شي، وسط الكلمة خشية. انظر إلى صورة شي وسط الكلمة صي. صي الصاد المكسورة، حرف الصاد تحته كسرة ينطق صي. صي أول الكلمة صفة. انظر إلى صورة صي أول الكلمة صي، وسط الكلمة لصق. انظر إلى صورة صي وسط الكلمة ضي. الضاد المكسورة، حرف الضاد تحته كسرة ينطق ضي. ضي أول الكلمة ضياء. ضي وسط الكلمة راضياء. انظر إلى صورة ضي ضياء أول الكلمة وإلى ضي راضياء وسط الكلمة طي. الطاء المكسورة، حرف الطاء تحته كسرة ينطق طي. طي أول الكلمة طباع. طي وسط الكلمة فاطنة. انظر إلى صورة طي أول الكلمة وإلى صورته وسط الكلمة ضي. الضاء المكسورة، حرف الضاء تحته كسرة ينطق ضي. ضي أول الكلمة ظهار. ضي وسط الكلمة حظي. انظر إلى صورة ضي في أول الكلمة وإلى صورته في وسط الكلمة عي. العين المكسورة، حرف العين تحته كسرة ينطق عي. عي أول الكلمة عوج. انظر إلى العين في أول الكلمة عي في أول الكلمة عي وسط الكلمة لعبا. انظر إلى صورة عي في وسط الكلمة غي. الغين المكسورة، حرف الغين تحته كسرة ينطق غي. غي أول الكلمة غياب. غي وسط الكلمة بالغيه. بالغيه. انظر إلى صورة غي في أول الكلمة غياب وإلى صورته في وسط الكلمة بالغيه. في. الفاء المكسورة، حرف الفاء تحته كسرة ينطق في. في أول الكلمة فراش. في وسط الكلمة حفظ. انظر إلى في أول الكلمة فراش وإلى في وسط الكلمة حفظ. قي. القاف المكسورة، حرف القاف تحته كسرة ينطق قي. قي أول الكلمة قبلا. انظر إلى صورته أول الكلمة قي وسط الكلمة لقيا. انظر إلى صورته وسط الكلمة كي. الكاف المكسورة، حرف الكاف تحته كسرة ينطق كي.
كي أول الكلمة كتاب. كي وسط الكلمة ركبا. لي اللام المكسورة، حرف اللام تحته كسرة ينطق لي. لي أول الكلمة لسان. لي وسط الكلمة سليمان. مي الميم المكسورة، حرف الميم تحته كسرة ينطق مي. مي أول الكلمة من. مي وسط الكلمة سمعا. انظر إلى صورة مي في أول الكلمة وصورته في وسط الكلمة سمعا. ني النون المكسورة، صوت النون تحته كسرة ينطق ني. ني أول الكلمة نداء. ني وسط الكلمة غنيا. انظر إلى صورة ني في أول الكلمة نداء، وفي وسط الكلمة مثل غنيا. هي الهاء المكسورة، حرف الهاء تحته كسرة ينطق هي. هي أول الكلمة هبة. هي وسط الكلمة فهما. انظر إلى هي وإلى صورته في أول الكلمة هبة، وصورته في وسط الكلمة فهما. وي الواو المكسورة، حرف الواو تحته كسرة ينطق وي. وي أول الكلمة وعاء. وي وسط الكلمة رويا. يي الياء المكسورة، حرف الياء إذا كان تحته كسرة ينطق يي. يي أول الكلمة يسار. لغة في يسار، لأنه ليس في كلام العرب اسم أوله ياء مكسورة. يي في وسط الكلمة مثل سيرا. وتأتي الحروف الهجائية المتحركة بحركة الكسر في أواخر الكلمات، وتكتب حروفا كاملة. انظر إلى صورة الحروف الهجائية في آخر الكلمات. كسر الحروف في أواخر الكلمات يأتي لأغراض معينة في الفعل والاسم، لأن الفعل لا يكسر إلا لعلة، وكذلك الاسم أيضا. يشائي، قال تعالى فإن يشاء الله يختم على قلبك. هنا آخر الفعل همزة مكسورة، وقد كسرت الهمزة هنا للتخلص من التقاء الساكنين. خلتي، رمادي، صحفي، مثلي. والآن ننتقل إلى تدريبات على الحروف الهجائية بحركة الكسر. التدريب الأول: استمع ثم ردد ما يلي: فرحا، نسيا، راضيا، لعبا، سمعا، عملا، أمنا، أنيسا، دنيسا، حنيثا. التدريب الثاني:
استمع وضع خطا تحت الحرف المسموع. رغب، سهر، وسع. 1. رغب. الصوت المسموع هنا والناقص هي، غي، كي. 2. سهر. الحرف الناقص هنا هي، مي، ري. 3. وسع. الحرف الناقص هنا سي، ري، دي. بناء على ما سمعت. الإجابة: راغبا. الحرف الناقص غي. سهرا. الحرف الناقص هي. وسع. الحرف الناقص سي. التدريب الثالث: انطق ما يلي مراعيا النطق السليم للحروف. شهد، سهرا. شهد، سهرا. انظروا الفرق بين شهد وسا، سهرا. طرد، ترك. طرد، ترك. انظر الفرق بين طرد وتو، ترك. بذر، نذر. بذر، نذر. انظروا الفرق بين بو ونو. حذر، حزنا. حذر، حزنا. انظر الفرق بين ذي وزي. حذر وحزنا.